في زاوية من العالم أرض شاسعة صحراء لا نهاية لها، وبضعة رجال يشربون الشاي في درجة حرارة 90 درجة مئوية في وسط الصحراء. وفي زاوية أخرى من العالم أرض شاسعة صحراء لا نهاية لها، وحيوانات تقفز في كل مكان بدون سبب واضح. من سيستطيع الفوز ما بين الجمل والكنجرو؟ موريتانيا واستراليا. اليوم سنكتشف الحقيقة. زي ما في سلطنة عمان في عرب آسيا، عندنا في أفريقيا موريتانيا، اكتر بلدين مستخبيين وناس كتير ما تعرفش عنهم اي حاجه. فانا قررت اني هقارن موريتانيا واستراليا، ومش عارف ليه بالظبط الحقيقه، بس حسيت انهم شبه بعض وما تسالنيش ازاي. المهم معاكم محمود عشري من 5 في عينك، ويلا بينا نبدا. كما جرت العاده الحلقه هتكون عباره عن نقط، واكتر بلد هتجمع نقط هتكسب في الاخر. ونبدا بالنقطه الاولى، الجرايم والقوانين الغريبه. موريتانيا بلد امنه من الجرايم وكل حاجه، بس في جريمه معينه كده مضحكه بالنسبه لي، وهي سرقه المواشي. كلمه حرامي المواشي دي لوحدها بتجيب لي صداع من الضحك. يعني انا مش قادر اتخيل واحد دخل الحبس والمساجين بيسالوا بعضهم جايين في ايه، اللي هيقول لك جاي في جريمه قتل مزدوجه، واللي جاي في قضيه اختلاس بملايين، واللي جاي في قضايا اغتصاب، وتلاقي اخونا ده بيقول لك انا جاي في سرقه مواشي وبهايم. دلوقتي قدامي انا بلاغ تمام ان حضرتك سارق بهايم وعندك في المزرعه. موجوده عندنا. ده اعتراف ده ولا ايه يا فندم؟ اعتراف. والله لا اجيبك من دقنك. ايوه بتعالى يا حرامي المواشي يا ابن الوسخ. حرامي المواشي ده هيكون سيكا بتاع السجن. على حسب ما شفت حراميه المواشي دول بيكونوا عاملين زي النينجا، يعني ممكن ياخد اللانش بوكس بتاعه ويستخبى في الصحراء كذا يوم ويستنى قافله ولا اي حاجه معديه ويسرق له جمل. في مناطق كده برضو على حسب ما ابحاثي وصلت بيحصل فيها جرايم سحر وشعوذه. يعني بيقول لك مره تم القبض على شخص يحاول ينصب على الناس بانه قادر يستخرج ذهب من الرمل بالسحر. ده بروفيسور دامبلدور وباشاندي بنفسهم ما قدروش يعملوا كده. ايه الاغرب ان الشرطه لما قبضوا عليه بعتوا الشيخ يفك السحر اللي كان بيدعي انه عنده. بص، هو ما فيش قوانين غريبه قوي لقيتها في موريتانيا. تعال نروح لاستراليا بقى. في حكايات عبيطه فشخ وقوانين اعبط في استراليا بتوضح لك مهما كانت البلد متقدمه برضه هتلاقي ناس بمستوى ذكاء قعر حله محروقه، وقوانين حاططها ناس اعبط من عمرو بيلا. زي مثلا اعبط حرب حصلت في تاريخ البشريه. كان في طائر كده اسمه ايمو، وده نوع من انواع النعام، انتشر جامد والناس كانت بتشتكي انه بيخرب المحاصيل والاراضي. فتعمل ايه بقى الحكومه الاستراليه؟ بعتت الجيش الملكي ببنادق ورشاشات آلي ودخلوا حرب مع الطيور دي. حرفيا دخلوا حرب معاهم واسمها حرب الايمو. الكلام ده مش زربيه مني. وعارف ايه الاوسخ؟ بيقول لك ان الطيور دي كسبت الحرب ضد الجيش وما قدروش يسيطروا عليهم. في عمليه سرقه عبيطه برضه في استراليا شبيهه لحراميه المواشي، بس المره دي حراميه نباتات. يعني بيقول لك في مره تم القبض على شبكه تهريب خطيره وضخمه. اسلحه؟ لا نباتات. طب نبات ايه؟ يعني حشيش، بانجو، مرجوانه؟ لا نبات عادي. يعني ممكن يكونوا بيهربوا برسيم لحراميه المواشي اللي في موريتانيا، والشبكه دي كانت بتهرب اشجار نادره تبيعها في السوق السوداء. في برضه عمليه اكبر سرقه جبنه في التاريخ. شويه حراميه سرقوا 5 طن جبنه فاخر من مصنع استرالي وراحوا باعوه لمطاعم بيتزا. دماغ شغاله مش بتنام. في بقى شويه قوانين غريبه كده في استراليا. يعني مثلا في ولايه كوينزلاند ممنوع منعا باتا يكون عندك 50 كيلو بطاطس في نفس المكان. في ولايه فيكتوريا ممنوع تتعامل مع قراصنه في اي عمليه تجاره. مش فاهم ايه القانون ده الحقيقه، وايه اللي هيخلينا نتعامل مع قراصنه، واشمعنى موجود في ولايه واحده؟ يعني لو رحت ولايه تانية عادي تاجر مع قراصنه؟ يعني ايه قراصنه اصلا؟ هي فيكتوريا دي جزيره في الجراند لاين. وفي قانون كمان غريب كده بس مفهوم شويه، 2200 دولار غرامه لو سايق عربيه وما عرفتش تتفادى طينه على الشارع وطرطشت على اتوبيس نقل عام. فالنقطه دي هتروح لاستراليا عشان بلد غريبه فشخ وجرايمها مضحكه اكتر. تاني نقطه، الحياه البريه. طبعا الكل عارف ان موريتانيا يعني صحراء، 90% منها صحراء، فطبيعي تلاقي الحياه البريه عباره عن كائنات صحراويه. رغم ان في حوالي 30 غابه في موريتانيا، بس مش هنحسبهم صباح الفل يعني. اصل دي اول صوره لقيتها في وشي لما كتبت غابات موريتانيا. طبعا الجمل او الابل اهم كائن موجود في موريتانيا، وعشان كده هتلاقي اكتر من 1,400,000 راس ابل في البلد، وده ربع عدد سكان موريتانيا يا اسطى. يعني كل عيله مكونه من 4 افراد المفروض يكونوا راكنين قدام بيتهم ابل موديل السنه متفيم بالجنوط معدله وتربو. بس انا ما يهمنيش الابل او الجمال قوي، انا يهمني الحيوانات البريه اللي بتجيلك في احلام العصر دي، زي مثلا الثعالب الصحراويه. كائنات سخيفه جدا عايشين على السرقه. تطلع انت رحله تخييم 3 ليالي ترجع بيتكم باللباس عشان الثعالب هتقلب الخيمه. في نوع ثعالب كده اسمه ثعلب الفنك بيعيش في موريتانيا، وحجمه صغير وودنه كبيره وتحسه شبه الفنان اللي انا مش عارف اسمه ده. هتلاقي برضو الذئب
الذهبي الافريقي منتشر، هتلاقي حاجه اسمها الضأن البربري، وما عنديش اي فكره ايه الكائن ده، شويه خنازير بريه على عقارب على تعابين، شويه حاجات كده من اللي قلبك يحبها، بس كل ده مقدور عليه عادي وتعرف تتعامل معاه. المشكله بقى في اللي موجود في استراليا. طبعا طالما ذكرت استراليا لازم تذكر حيوان الكانجرو. الموضوع مش طبيعي يا اخوانا، في حوالي 90 نوع مختلف من الكانجرو، وحوالي 30 مليون ل 60 مليون كانجرو بجميع انواعه في استراليا. الكانجرو بطبيعته حيوان غير مفترس، بس دايما كل ما يظهر للبشر بيعمل حاجه من الاتنين، يا بينط على عربيه ماشيه على طريق سريع يسبب حادثه ويجيب للسواق تبول لا ارادي في احلامه، يا دايما بيظهر للبشر فارد عضلاته قدامهم زي الشحات مبروك وواخد وضع الملاكمه زي مايك تايسون. برضه لسه المشكله مش هنا، المشكله هات اي حشره او اي كائن مخيف عامه موجود في اي مكان في العالم، اضرب حجمه في 30 ضعف هتلاقيه موجود في استراليا. زي العناكب مثلا، يعني انت اخرك مثلا العنكبوت اللي عايش في اوضه نومك على السقف، شكله ضعيف وصغير وعايش في حاله بيقلب عيشه، بيصطاد دبان ولا ناموس يرش عليهم شويه طميه وياكلهم على عشاء، بيقلب عيشه. في استراليا العناكب احجابهم بقى مش طبيعي، لو ظهر لك واحد انت هتعملها على نفسك وانت واقف. والمصيبه انهم مش في الصحراء ولا في اماكن مهجوره بس، لا عادي هتلاقيه خارج من تحت سريرك بيقول لك بونجورنو سينيور. غير العناكب هتلاقي برضو التعابين باحجام مخيفه، في انواع طولها بيوصل ل 8 امتار. معظم التعابين بيكونوا عايشين في الغابات، لكن برضو ممكن تلاقي تعبان خارج لك من قعده الحمام بيقرمك من طيزه. طب اقول لك على الاوسخ، المشكله مش في الحجم اصلا، ماشي عنكبوت عملاق ممكن يجيب لك جلطه دماغيه مجرد ما تشوفه، لكن المشكله ان الكائنات دي في استراليا سامه جدا. اي نعم دايما في تطور في العقاقير المضاده للكائنات السامه في استراليا، بس صباح الفل يا اسطى، ثعلب يسرق سندوتشات اللانشون مني في موريتانيا ولا جمل ينطرك من على ظهره احسن ما يطلع لي عنكبوت يقطع لي الخلف في استراليا. العمر مش بعزعه يابا، ده غير ان في بتاع 100,000 تمساح استرالي طوله 6 متر ووزنه طن، لو تف عليا بس هيدشمل عظم وشي. فالنقطه دي من غير نقاش تروح لموريتانيا عشان الواحد كبر وقلبه بقى على قده. ثالث نقطه المواصلات، في حاجه غريبه جدا في حوار المواصلات ده في موريتانيا، بيقول لك في قطر هناك اسمه قطار الصحراء، من اطول القطارات في العالم، لكن بطيء فشخ، لو حطيته في سبق مع توك توك هيخسر. لكن الاغرب من ده انه مش مصمم للناس اساسا، القطر ده بينقل حديد خام من مناجم حديد في الزويرات في الشمال ويوديه للموانئ على السواحل. لك ان تتخيل عندك في بلدك اطول قطر في القاره والمنطقه كلها وبيحمل حديد مكانك، انت ارخص من الحديد يا صاحبي. لكن ده ما وقفش الناس في موريتانيا، في ناس خصوصا في الصحراء بينطوا على القطر ده، حاجه كده تشغيل دماغ اللي بنشوفها في مصر كتير. غير القطر ده وطبعا ركوب الجمال، لو خلقك واسع وكيف جمال، المواصلات في موريتانيا عاديه ما فيهاش اي حاجه مميزه، يعني زيها زي كل دول شمال افريقيا، ماشيين بخطه الخليها على الله، عربيات واتوبيسات وسيرفيس زي سيرفيس طنطا كده، على شويه حاجات منتهيه الصلاحيه زي الترامكو اتوبيس الهيئه اللي عندنا برضو. لكن في طرق كتير حديثه جدا ومحترمه جدا، زي طريق الامل اللي يعتبر اطول طريق في موريتانيا وبيربط الولايات الشرقيه والولايات الداخليه، في طريق السيار وطريق نواكشوط وطريق قطار وطرق تانية كده كتير اساميها صعبه وانا مخي على قدي. انما في استراليا مش محتاجه هري كتير، اغلب الناس عندهم عربيات طبعا بما انهم اغنياء، لكن انت كده مش محتاج عربيه عشان المواصلات انضف من العربيات اصلا. يعني القطوره مثلا سريعه جدا، نظيفه جدا، دقيقه جدا، بتشتغل في مواعيدها بالثانيه، ايوه بالظبط كده زي قطر البدرشين اللي يا دوب بيتاخر 6 ساعات على ميعاده بس. الباصات حديثه وذكيه وجديده ونظيفه وريحتها انضف من ريحه اوضه نومي وانا صغير في مصر. عندهم مشكله واحده بس بسيطه زي ما قلت لك، انك ممكن تكون سايق عربيتك تلاقي كنجرو طاير على ازاز العربيه او كنجرو تاني واقف لك في نص الطريق وباصص لك بكل بجاحه وكلاحه، ولو انت ذكر اخبط فيه، يا اما هيهلفتك بعضلات صدره دي لو انت حظك حلو، ولو حظك وحش منظمه حقوق الحيوان في استراليا هي اللي هتهلفتك. طبعا النتيجه مش محتاجه مقارنه، استراليا للاسف هتاخد النقطه دي على عيني والله اهل موريتانيا، بس هعمل ايه؟ نخش بقى على النقطه الاهم وهي الاكل، عشان انتوا عارفين انا راجل مفجوع واهم حاجه في حياتي هي الاكل. موريتانيا فيها شويه حاجات غريبه كده الحقيقه، زي اكله التشتار، ودي المفروض اشهر حاجه. بيقول لك التشتار دي عباره عن لحمه متقطعه بشكل رفيع جدا، بتتجفف تحت الشمس وبتتعمل بطريقه كده تخليه صالح للاكل لمده طويله جدا. مش عارف ما بيستخدموش ديب فريزر ليه، بس كل بلد وليها طريقتها. حاجه غريبه تانية عليا كمصري وهو ان السمك هناك مسمينه حوت تقريبا، في اكله اسمها مرو الحوت. يعني انت لو نزلت موريتانيا ودخلت مطعم، الويتر بكل اريحيه هيسالك عندنا حوت مشوي، حوت مقلي، حوت محشي، مرو الحوت، تحب تاكل ايه؟ طبعا هيحصل لك في دماغك وتقول يا دين النبي انتوا بتاكلوا حيتان هنا؟ ده الصعايده بجبروتهم ما بياكلوش حيتان، بسرعه هات لي حوت مشوي ووريني الكلام على ايه. وتلاقيه منزل لك طبق سمك عادي. هو دول المغرب العربي كلهم بيسموا السمك حوت تقريبا. في اكلات صحراويه زي البلغمان واللحمه الجملي، طبعا هتلاقي هناك كسكس برضو اللي باكد ان الكشري احلى منه. سامع يلا جزايري يلي شتمتني الحلقه اللي فاتت بسبب الموضوع ده؟
اخضع للكشري يا ولا. في اكله برضه مشهوره في رمضان اسمها البنافه او البنافه، اللي هو طاجن او طاجين لحمه وبطاطس واللازم منه. يعني تقدر تقول ان اكلهم شبيه للاكل المصري عادي، وشمال افريقيا بتفرق بس في طريقه الطبخ وكده. بالنسبه لاستراليا بقى ما فيهاش اي شيء مميز، يعني معظم اكلهم عباره عن لحمه مشويه، لحمه في حفلات باربيكيو، برجر بقى والحاجات دي انت فاهم. الحاجه الغريبه الوحيده، او هي مش غريبه قوي بما انها استراليا، هو انهم بياكلوا لحم كنجرو عادي وفطاير لحمه وكل حاجه باللحمه تقريبا. شعب غني ولاد المركوبه بياكلوا لحمه كل يوم عادي، مش محتاجين قرض من البنك المركزي عشان ياكلوا لحمه كل 6 شهور. المهم يعني النقطه دي تروح لموريتانيا، عشان انا شخص انحيازي جدا عادي ودايس في اي اكل عربي ايا كان منين وبيتعمل ازاي. النقطه الاخيره هي الطقس في موريتانيا طقس صحراوي عادي زي اللي كلنا بنعيشه. يعني درجه الحراره في الصيف بتوصل ل 40 و50 درجه، في الشتاء بتنزل ل 10 درجات لو انت في المدينه، ولو انت في الصحراء هتتفشخ من السقعه. وبرغم الحر وبرغم الهواء السخن اللي بيسيحك الا ان في هواء. في استراليا الجو ممكن يكون 25 لكن الرطوبه عاليه اكنك نايم في تابوت، والحر ما بيهزرش في استراليا وبيولع في غابات زي ما بنشوف كل سنه. الشتاء في استراليا عادي مش زي اوروبا، لا عادي تقدر تعيش. موريتانيا ما بتلاقيش فيها مطر كتير، لكن لما بتمطر البلد كلها بتتحول لترعه عشان ما فيش بنيه تحتيه مخصصه للمطر، ودي حاجه مش جديده يعني كل دول شمال افريقيا كده. في استراليا المطر ممكن يغفلك في اي وقت عادي، لكن مجرد ما بينتهي ما بتحسش بيه. ده غير ان في اعاصير بتحصل بشكل مستمر في الشمال. والحاجه الغريبه الوحيده في جو استراليا انهم عايشين بالعكس، يعني الصيف في وقت الشتاء والشتاء في وقت الصيف. هبسطها لك اكتر، يعني الصيف عندهم بيبدا في ديسمبر ويخلص في مارس، والشتاء بيبدا في شهر يونيو ويخلص في شهر اكتوبر. واخدين الدنيا من ظهرها مش عارف، يعني حتى التوقيت فيه فرق 12 ساعه ولا حاجه. النقطه دي هتروح لموريتانيا عشان خلاص واخدين على جوها، وانا ما بحبش اتغفل باعصار ولا بسيول ولا بحرايق غابات، معلش سامحني. وبحب اصيف في شهر 7 عادي برضو، يعني الصيف ايه اللي في ديسمبر يا عمنا. وموريتانيا تفوز معانا في الحلقه دي، واتمنى تكونوا عرفتوا شويه حاجات عنها من خلالي. لكن دي مش الحلقه النهائيه عن موريتانيا، لسه في حاجات كتير هيتعمل لها حلقه مخصوص. ولو عجبتك الحلقه ما تنساش لايك وسبسكرايب وشوف الحلقات اللي فاتت. وكان معاكم محمود عشري من 5 في عينك، واشوفكم الحلقه الجايه. سلام.